ضيفنا في هذه الحلقة هو من أحد كبار الفلاسفة عبر التاريخ الذي تشبه أفكاره وأفكار المتصوفة أي وحدة الوجود. إنه الفيلسوف باروخ سبينوزا. باروخ سبينوزا هو من أحد أعظم الفلاسفة القرن السابع عشر، ويعود إلى أصول يهودية برتغالية الجنسية، وولد في أمستردام في عام 1632 ميلادي. وحتى أينشتاين وصف سبينوزا بالرجل الشريف والشجاع، وعندما سألوا أينشتاين إذا ما كان يؤمن بالله فقال لهم أينشتاين: أؤمن بإله سبينوزا. حتى فرويد استلهم من سبينوزا الكثير من أفكاره، وخصوصا مفهوم الانفعالات النفسية. وحتى هيجل قال: إما الفيلسوف أن يكون سبينوزيا أو لا يكون على الإطلاق، وأطلق الكثير عليه اسم مسيح الفلاسفة. فهاجر سبينوزا وعائلته إلى هولندا بسبب الاضطهاد الذي كان يمارس على اليهود في زمانه. وكانت عائلة سبينوزا عائلة ثرية، ووالده تاجر مرموق، رغم أن سبينوزا كان مهتما بالعلم والفلسفة والمعرفة أكثر من المادية التجارية. وتعمق سبينوزا في الدين اليهودي بشكل كبير، حتى أعجب به الكثير من الكبار من الحاخامات والذين اعتبروه ذو ثقافة وفكر عالي. وبعد ذلك انحاز للفلسفة لكي يقرأ لكثير من الفلاسفة الذين سبقوه، واعجب بفلسفة ديكارت الرياضية في تفسير الكون بالمفهوم الرياضي. ولنأتي الآن إلى أفكاره بعض الشيء. وحدة الوجود. أراد سبينوزا توحيد المادة والروح والوجود والله لشيء واحد مكتمل، أي عنصر وجوهر واحد لا ينقسم. رغم أن فكرة وحدة الوجود فكثير حتى من المتصوفة يخافون بأن يجهروا بهذه الكلمة، وقد جهر بها باروخ سبينوزا علنا وعلانية، وهذا ما سبب له الكثير من المشاكل مع الجهات الدينية. ففي سنة 1656 تم استدعاء سبينوزا في أمستردام إلى الكنيسة اليهودي لفرض التحقيق في أفكاره ومعتقداته التي اعتبروها هرطقة محضة، كما هو الحال باعتبار الفلسفة هرطقة كما حدث لديكارت وأيضا إيمانويل كانت. وبعد التحقق من سبينوزا أصدر مجلس الحاخامات حكما عليه بالكفر، على الرغم من أنهم حاولوا قبلها بإقناعه بالعودة إلى ما كان عليه قبل هذه الأفكار الجديدة، لأنهم يعتبرونه مثقفا وذو فكر عظيم ولا يودون أن يخسروا، بل وعرضوا عليه مبالغ مالية عالية حتى يعلن للناس أنه خاضع للسلطة الدينية ورجالها، ولكنه رفض كليا. وهنا حكمت عليه المحكمة بحكم نهائي، أي وهو الكفر. وقالوا له في المحكمة هذه الكلمات، واستمعوا جيدا: قرار المحكمة بقرار الملائكة وحكم القديسين نحرم ونلعن وننبذ ونصب دعاءنا على باروخ سبينوزا بموافقة الطائفة المقدسة كلها، وفي وجود الكتب المقدسة ذات 613 ناموسا المكتوب بها، نصب عليه اللعنة وجميع اللعنات المدونة في سفر الشريعة، وليكن مغضوبا وملعونا نهارا وليلا، وفي نومه وصباحه، ملعونا في ذهابه وإيابه وخروجه ودخوله، ونرجو الله ألا يشمله بعفو أبدا، وأن ينزل عليه غضب الله وسخطه دائما، ويحمله بجميع اللعنات المدونة في سفر الشريعة، ونسأل الله أن يخلص أولياء الطاعة منكم، وألا يتحدث معه أحد بكلمة أو يتصل به كتابة، وأن لا يقدم له أحدا مساعدة أو معروفة، ولا يعيش معه أحدا تحت سقف واحد، وألا يقترب أحدا منه على مسافة 4 أذرع، وألا يقرأ أحد شيئا خطه بقلمه أو أملأه بلسانه. وكان قرار المحكمة بهذا الشكل وبهذه الكلمات صارما جدا، وبطريقة بها اللعن والشتم. وحتى إخوته قاطعوه، وعائلته من منزله طردوه، واصبح سبينوزا بمفرده لا يخالط أحدا. وفي يوم من الأيام كان يمشي في الشارع وحيدا، أمسكه أحد المتدينين المتشددين المتعصبين وطعنه بخنجره حتى يتقرب إلى الله بدم سبينوزا، لاعتباره بمفهومه بأن سبينوزا كافر. ولحسن الحظ أن سبينوزا تفادى تلك الضربة، ولكنه أصيب بجرح بسيط في عنقه. وبعدما حدث له قرر سبينوزا اعتزال العالم والابتعاد عن البشر، فاستأجر غرفة صغيرة بعيدة عن أمستردام، واستطاع أن يأكل ويشرب من خلال تعليم الأطفال في المدارس المجاورة الخارجة عن أمستردام، وأيضا عمل في صقل العدسات. وبعد مرور 5 سنوات ظل فيها سبينوزا مع عائلة يعرفها بخارج أمستردام، قررت هذه العائلة السفر، فسافر سبينوزا معهم بحكم المعرفة الطويلة والألفة التي كانت تجمعهم. وقيل عن سبينوزا أنه أحيانا يجلس في غرفته للتأمل، فيظل لأيام سارحا مع نفسه والوجود بعيدا عن العالم والبشر ومشاكلهم وصراعاتهم. وكان يجد متعة محضة في التأمل والتفكير والكتابة رغم التقشف الذي أصابه مؤخرا. وكانت ثيابه التي يرتديها رتة وقديمة وباهتة، حتى أنه آتاه أحد الموظفين الكبار لزيارته في بيته بحكم شهرة سبينوزا، فاستغرب الرجل عندما رأى الفيلسوف الكبير والمفكر العظيم بهذه الثياب القديمة، فطلب الرجل فورا بإحضار ثياب لسبينوزا، ولكن سبينوزا رفض قائلا: إن قيمة الإنسان لا تحددها رداء جديدا وجميلا،
ثم أنه لا يعقل أن يلف شيء تافه في رداء ثمين. وحين في تلك الفترة ألف سبينوزا بعض الكتب، ولكنه تذكر المشاكل التي يمكن أن تحدث بسببها، لأنه تذكر أن أحد الفلاسفة كتب كتابا لم يعجب الجهات الدينية أو السلطات الدينية، لدرجة أنهم أجبروه على التمدد أمام أحد أبواب المعابد الدينية لكي يمر الناس من فوقه ويبصقون عليه. فخشى سبينوزا أن يصيبه مثل ما أصاب ذلك الفيلسوف، رغم أنه تسرب موضوع كتاب سبينوزا الذي لم ينشره بعد، كتاب The Ethics أو علم الأخلاق، وسمع به الناس رغم أنه لم ينشره بعد، مما عرضه للهجومات العنيفة من الجهات الدينية. وقام الكثير من الأشخاص بإرسال رسائل إليه تحتوي على الآلاف من اللعنات والتهجمات. كانت من أحد هذه الرسائل التي وصلت إليه هي رسالة من أحد تلاميذه، تلاميذ باروخ سبينوزا، ويقول فيها: لقد زعمت أن فلسفتك أصدق ما درست في العالم من قبل وما يدرس الآن وما سيدرس في المستقبل من فلسفات، فهل اختبرت الفلسفة كلها قديمة وحديثة التي يدرسها الناس من الهند إلى كل أنحاء العالم؟ وإن سلمنا أنك قد اختبرتها اختبارا صحيحا، فمن أدراك أنك اخترت منها أصحها؟ وكيف تجرؤ على أن تضع نفسك فوق رجال الأديان جميعا، وفوق الأشياء والقديسين والشهداء والعلماء ومعلمي الكنيسة؟ ألا إنك لإنسان منكوب ودودة تسعى على الأرض وجثة وطعام للدود، فكيف تعارض الحكمة الخالدة بكفرك اللعين؟ أي غرور شيطاني دفعك إلى أن تصدر حكما في المعجزات التي يعترف بها الكاثوليك أنفسهم بأنها فوق مستوى العقول؟ وعندما قرأ باروخ سبينوزا هذه الرسالة التي وصلته من تلميذه، قام من مقعده فورا وكتب له رسالة رد قائلا فيها: أنت يا من تزعم أنك قد وجدت آخر الأمر، أصدق الأدباء وأحسن المعلمين، ثم حصرت إيمانك عليهم، فكيف عرفت أنهم أحسن من علموا الأديان من قبلك وأحسن من يعلمونها اليوم ومن سيعلمونها في المستقبل؟ هل اختبرت كل هذه الديانات والعقائد قديمة وحديثها التي يتعلمها ويؤمن بها الناس هنا وفي الهند وفي كل أبقاع العالم؟ وحتى لو سلمنا أنك اختبرتها كلها اختبارا صحيحا، فمن أدراك أنك قد اخترت أفضلها؟ ثم بعد هذه المعمعة سافر باروخ سبينوزا إلى منطقة لاهايا وأقام فيها. وبعد فترة من الزمن اشتد عليه مرض السل الذي أخذه عن طريق الوراثة من والديه. وعندما أدرك باروخ سبينوزا أنه سيرحل من هذا العالم بسبب الموت، رغم أنه لم يكن خائفا أبدا من الموت، تذكر شيئا مهما جدا، وهو كتابه الذي لم ينشر بعد، كتاب The Ethics أو علم الأخلاق، فوضعه في درج صغير وأقفله بعناية، وأعطى المفتاح لصديقه الذي معه في المنزل، وقال له: في حالة موتي افتح هذا الدرج وخذ الكتاب وانقله لأحد الأصدقاء في أمستردام لكي يقوموا بطباعة الكتاب ونشره. وفي يوم 21 فبراير 1677 ذهبت العائلة التي كان يقيم معها سبينوزا إلى الكنيسة، وعندما عادوا وجدوا أن سبينوزا قد فارق الحياة، فقد توفي الفيلسوف الكبير والمفكر الحر متحديا ظروف الحياة من أجل عزته وكرامته، وقد كان خيرا من تطابقت أقواله مع أفعاله. يرى سبينوزا أن السعادة الحقيقية ليست في السلطة والثروة، لأنها أشياء زائلة وقابلة للذهاب في أي لحظة، ويرى أن العلم وحده هو الذي يمنح الإنسان الحرية والقوة في هذه الحياة، وهو كفيل بأخذ الإنسان إلى السعادة الدائمة عبر متعة المعرفة ولذة الفهم. يرى سبينوزا خاصة اتجاه أي فيلسوف أو مفكر ألا يجب عليه أن ينفصل عن واقعه تماما، لأنه في النهاية يظل إنسانا ويعيش ضمن مجتمع، ومن المهم أن يتوازن بين العلم والمعرفة وبين متطلبات الحياة. ويرى سبينوزا أنه يجب على الفلاسفة والمفكرين أن يتحدثوا بلغة بسيطة وسهلة غير معقدة لكي يفهموهم الناس بسهولة. ويرى سبينوزا أنه على الفيلسوف أو المفكر أن لا يكبت الملذات والمتع بداخله، خاصة تلك الضرورية لاستمرارية الحياة. ويرى أنه على الفيلسوف أو المفكر ألا يكون همه الأول هو تكديس المال وجمعه. ثم قال: وإن كان العلم والمعرفة هما طريق للسعادة، فهل أنا سعيد أم لا؟ وإن كان كذلك، فكيف أستطيع أن أثق بما تنقله حواسي إلى عقلي، أو ربما عقلي غير أمين فيما يستنتجه من خلال الإحساسات التي تصله من الحواس. ويرى أن يجب تنقيح العقل في المعارف حتى نميز بين المعرفة المهمة وبين غيرها. من خلال المعرفة المهمة يمكن أن نجد المعرفة الحق التي تأخذ للسعادة. ويرى سبينوزا أن الطريق للتمييز بين المعارف هي من خلال إدراكها، وهي 3 أنواع. النوع الأول وهو أدناهم، وهي المعرفة الاستقرائية، وهذه المعرفة تأتي من خلال الحواس، إما من خلال السمع أو من خلال بعض القضايا الشائعة بين الناس. ويرى أن هذا النوع من المعرفة لا يمكن الوثوق به. المرتبة الثانية المعرفة العقلية، وهي التي نحصل عليها من خلال التفكير والاستدلالات، ونحصل على هذه المعرفة من خلال الاستنتاج شيئا من شيء آخر بطريقة تفكيرية
رفاهية أو استنتاجية سريعة، وهي أيضا عرضة للخطأ من خلال تجربتها في بعض الظروف. أما المرتبة الثالثة وهي أكثرهم سموا، وهي المعرفة الحدسية، والتي نحصل عليها من خلال الاستدلالات السريعة والإدراك المباشر. مثال على ذلك هو إدراك أن 1 زائد 1 يساوي 2، وهو شيء حدسي وبديهي، ونحصل على هذه المعرفة من خلال الاستنتاجات فكرة ما من خلال معرفتنا بقواعدها العامة، ويرى أنها ليست صحيحة دائما بنسبة 100%، ولكنها تبقى الوسيلة الأضمن والأفضل مقارنة بغيرها من المعارف. وأيضا استخدم باروخ سبينوزا منهج الشك النقدي التاريخي عند دراسته للأديان والكتب المقدسة، ورأى سبينوزا أن الأنبياء هم أشخاص عاديين ولكن لديهم خيال واسع أكثر من بقية البشر، واعتبر أن الكتب المقدسة هي فقط وثائق تاريخية ليست إلا، بعيدة عن هالة القداسة التي تحيط بها. واعتبر الكتب المقدسة أنها بنت زمانها ومكانها، واعتبرها أنها تحتوي على الكثير من التناقضات الفاضحة والواضحة. يرى سبينوزا أن الأخلاق تقوم على الفهم الإنساني وليس مجرد أحكام تعرض للتنفيذ بسبب شيوعها أو أنها متعارف عليها بين الناس. ويرى سبينوزا أن الفلسفة هي وسيلة لفهم العالم ومن ثم فهم موقع الإنسان في هذا العالم، وهذا الفهم سيتيح له الباب للوصول إلى الحرية والسعادة المنشودة. ويرى سبينوزا أن الوجود هو جوهر واحد ونظام واحد، وكل ما في الوجود هي صفات لهذا الجوهر الواحد، وأن لهذا الجوهر صفات كثيرة لا يمكن إدراكها بسهولة، أو بالأحرى لا نستطيع إدراكها، وما يمكن إدراكهم هما صفتين فقط، أي صفة العقل وصفة الامتداد، أي العقل والمادة، أي القانون الطبيعية التي تشكل الطبيعة. وأن المادة والعقل ليسوا صفتين مستقلين، أي أن العقل والمادة يمثلان الجوهر والطبيعة والله في نفس الوقت. ويقصد سبينوزا بالله هنا أي الطبيعة نفسها ذات صفات العقل والمادة، وهذا ما يشكل الجوهر الواحد. فيرى سبينوزا أن القوانين الكونية هي الله بطبيعتها وبموجوداتها وبكل ما فيها كذلك، أي أنه يرى أن الله والطبيعة يحلون في بعضهم البعض وهما شيء واحد، وهو ما يسمى في بعض المفاهيم الصوفية باسم وحدة الوجود. ويرى سبينوزا أن إطلاق حكم كغاية من الوجود هذا، أو أن هنالك غاية بسبب هذا الوجود، وأن هنالك سبب لهذا الوجود أي غاية معينة، أي هذا الوجود الذي بدوره هو الله، فهذا يقلل بشكل حرفي بفكرة كماله وشموله وإطلاقيته كالله نفسه. وهنا يرى أن الله أي الوجود وما فيه كيف يكون له هدف أو مسعى، فهذا فقط يفعله الناقص وليس الكامل الجوهر المطلق. ويرى سبينوزا أن العقل ليس منفصلا عن الجسد على عكس رينيه ديكارت الذي يرى بالانفصالية. ويرى سبينوزا تفاوت القوى العقلية للموجودات أنه يعتمد على البنية المادية المكونة والمشكلة لكل شيء على حدة، فالتركيبة المادية للحجر أقل كفاءة عقلية من النباتات، بينما الحيوانات أكثر عقلية من الحجر والنباتات بسبب البنية المادية إلى آخره، إلى أن نصل إلى الإنسان. فالإنسان أكثر تطورا ذهنيا بسبب كثرة التعقيدات والإضافات المتواجدة في بنيته المادية. أما في الانفعالات فيرى سبينوزا أن الرغبات هي أساس للطبيعة الإنسانية وليس للعقل. ويرى سبينوزا أن الإنسان ليست لديه إرادة حرة، وما نسميه بالإرادة الحرة هي ليست أكثر من رغبة داخلية، وتأتي على رأس هذا النوع من الرغبات على سبيل المثال الرغبة في حب البقاء أو غريزة البقاء. وهذه كانت حياته باروخ سبينوزا وأفكاره. ولكن لدينا فيلسوف آخر وهو أيضا صاحب كلمة ما لا يقتلك يجعلك أقوى. What does not kill you makes you stronger. إنه الفيلسوف الكبير الألماني المعروف فريدريك نيتشه.